في رحلة الإنسان الخايبة بالبحث عن يقين دائما ما حلم أنه يكون هنالك فاونديشن، قاعدة أو أساس أو جهة تعطيه الحقيقة المطلقة، مصدر معين معصوم عن الخطأ، إذا قال كلمة فإذا هي الحق. هالشي فلسفيا اسمه infallibility، المعصومية، وواضح بأنه فينا نلمسه بكثير من التوجهات الدينية، لكنه بالحقيقة لا يقتصر عليها بالضرورة. مع التقدم العلمي الهائل آخر كم قرن من الزمن والتطورات الاجتماعية السياسية بكثير من المجتمعات بنفس الفترة، اعتمد الناس أكثر وأكثر على العلم وصار محط ثقتهم لحد كبير. الشيء اللي خلى ناس آخرين يدعوا أنه العلم اليوم ببساطة صار دين جديد في عقول البعض. فبيقولوا من زمان البشر كانوا لما يسمعوا قال الإله بيسكروا مخهم بعدها، ولا إمكانية ولا حاجة لأي نقد للكلام. أما اليوم فصارت قال العلم وبيسكروا مخهم بعدها ولا مكان للنقد. بالتالي العلماء والناس اللي بيقدروا العلم متعصبين لما يدعون أنها الحقيقة، بالضبط كما المتدينين متعصبين لدينهم. هذا الادعاء خاطئ كليا وفي إساءة فهم رهيبة للعلم. هالحلقة رح تكون أداة لإلك لتنشرها أو لتستخدمها كل مرة تسمع فيها ادعاءات من هذا النوع، كونها مع الأسف منتشرة جدا، والجهل وراها يمكن سببه بالدرجة الأولى رداءة النظم التعليمية تبعنا. أنا اسمي جابر وأنت عم تحضر ريبلز، قناة تحترم إنه عندك عقل وإنك بتحب تشغله. بذكرك بإني بشتغل على قناة لحالي ومتفرغ لها كليا بفضل الداعمين على باتريون، مشكورين جدا. وإنه لحتى تستمر هالقناة لبعد 2019 لازم نوصل لحوالين 110 داعم قبل نهاية هالسنة، ولهلا صرنا 90 تقريبا. وبحب رحب بالداعمين الجدد او بالاحرى بالداعم الجديد لهذا الاسبوع. فاذا بتحب هالقناه تستمر بتصحيح المفاهيم ونشر المعرفه والاشياء اللي نظمها التعليميه غالبا ما تناولتها ولا يبدو بانها رح تتناولها قريبا، او اشياء مثيره للاهتمام بشكل عام لكن خارج نطاق دراستك او الكتب اللي بتحب تطالعها، بامكانك تزور patreon.com/ripples بالضغط على الكارد بالزاويه من هون لتدعم بالمبلغ يلي بناسبك وتنضم لمجموعتنا على باتريون. قد ما كان المبلغ صغير بالنسبه لك بيعني كثير الي ولكل حدا بيتمنى هالقناه تستمر بس ما عنده القدره يدعمها باي شكل. روابط الدعم بتلاقيها بوصف الفيديو مع المصادر كالعادة، وشكرا لاهتمامك وخلينا نبلش. منطقيا نحن يا منشوف بانه في مصادر لحقيقة مطلقة ومعصومة كليا عن الخطأ، او انه الخطأ وارد. اذا الخطأ وارد فهو دائما وارد. فهات لنشوف شو وضع هالخيارين. إذا قلت لك إنه أنا لما بكون بهذا السيتنج وعلى هذا الكرسي وبهالمكان من غرفتي وعم أعطي تصريحات معينة بشكل محدد جدا، فتصريحاتي حتكون صحيحة كليا. وعلى الأمة الريبلزية، أنتم يا معتنقي الريبلزم وحاملي رايتها من بعدي، إنه تاخذوا هالتصريحات على هذا الأساس حقيقة مطلقة. قبل ما تقلي شو هالمثال اللي معت يا مستر ريبلز، هو مستوحى مما يسمى اكس كاثيدرا، اللي هي عبارة لاتينية تعني من العرش، وبتوصف كيف انه لما بابا الكنيسة الكاثوليكية بيطلق تصريحات بشكل وسياق محدد تعتبر معصومة. اكس كاثيدرا يعني تصريح او يمكن فتوى بمقتضى السلطة لا تحتمل الخطأ. المهم، وصرحت انا من على هذا المنبر وهذه الكرسي بانه الارض مسطحة، وانت حضرت فيديو عم اقول فيه انا هذا الشيء، وانت مواطن ريبلزي تقي وتؤمن بانه هالتصريح معصوم عن الخطأ. جابر مات من آلاف السنين لكن ترك وراه فيديوهات كثيرة فينا نعرف منها حقائق كلية. ولكن لما سمعت هالتصريح انت بواحد من هالفيديوهات بلش مخك يعلي صوته شوي بكم سؤال. حتى لو كانت هالتصريحات فعلا معصومة، أنا كيف بعرف بأنه هالمنصة اللي عم استخدمها هلأ لشوف هالفيديوهات وصلت لي البيانات اللي كان جابر يرفعها على تكنولوجيا قديمة وعتيقة اسمها اليوتيوب من كم ألف سنة؟ هل أنا بآمن كمان بمعصومية اليوتيوب والمنصات البينية اللي أخذت منه ومن بعضها كل هالفترة لحتى وصل لي؟ لا، أنا بآمن بس بمعصومية ريبلز وبسيتنج معينة. بس إذا هالمنصات ما أنا معصومة، ممكن يكون في حذف لكم جملة يغيروا السياق، أو فيديوهات كاملة ما وصلت لنا، أو إنهم ناشرين فيديوهات كان جابر عم يعمل فيها تحضير فقط للفيديو تبع التصريح الحقيقي، ولكن كرمال يختبر الكاميرا والألوان وهالأشياء استخدم أمثلة سخيفة بهالتحضيرات، مثل إنه الأرض مسطحة، مشان إنه والله إذا وقعت بإيد حدا ما يفكر بالغلط إنه هاد فعلا تصريح ريبلزي حقيقي. فهو كان مخلى الفيديو برايفت بالاصل وما قصد ينشره على هذا الاساس. غير هيك، هلا انا بامن بمعصوميه فهمي لترجمه اللغه الغريبه واللهجه الهجينه العجيبه اللي كان يحكي فيها جابر؟ هل انا حرفيا معصوم انه تكون ذاكرتي عم تخوني حيال فيديو ريبلز اللي فكرت باني حضرته امبارح عن الارض المسطحه اصلا؟ وقعدت انت تتفكر شوي بهي الاسئله يلي صارت تجر اسئله اكثر، ولقيت انه ما كان امامك الا تقول لمخك انه ببساطه المنطق والعقلانيه ما قادرين يتقبلوا فلسفه معرفه قائمه على مبدا الانفاليبيليتي، المعصوميه. هالشيء اخذك بالضروره لمبدا الفاليبيليتي يلي بتقلك انه الخطا وارد دائما وابدا وبكل الحالات ايا كانت المرجعيه. لذلك لا يوجد مصدر مطلق للمعرفه ولا شيء بيتسمى سلطه authority بالعلم.
اف لحظة، يعني الساينس العلم ما في سلطة؟ لا في سلطة، وحل العلماء بعالمنا المعاصر مكان الأنبياء ورجال الدين في مكانتهم من القداسة. بدك تقول لي داروين واينشتاين ما مقدسين عند الناس المحبين للعلم؟ حرفيا عاملين تماثيل بكتير جامعات إلهم. يا رجل هاد ما تقديس؟ هلا هن وغيرهم علماء محترمين ومقدرين جدا لما قدموه للبشرية من معارف، لكن هالمقارنة مضحكة منطقيا. تخيل معي إذا بيجي اليوم داروين بمعلوماته قبل ما يموت ودخل على كامبريدج مثلا وأقنع العالم هنيك بأنه هو داروين فعلا، فطبعا بعد ترحيب رهيب رح يسألوه كيف أنت موجود قدامنا هلا؟ فقال لهم والله صارت معجزة. بيقولوا له بس لا عن جد شو صار؟ حدا عمل ريفرس انجينيرينج لمخك عن طريق كتاباتك مثلا؟ بس يا ترى كيف عمل داونلود لهالعقل على جسم بيولوجي؟ اي طريقه اتبع؟ مين اللي عمل هالشيء بالضبط ليفهمنا شو صار؟ وكم سنه اخذت معه هالقصه؟ والى اخره من هالاسئله. المهم فهموا كيف انعملت نسخه عن داروين. قام اجى قال لهم والله يا ريت تلاقوا لي شغل عندكم بالجامعه، بروفيسور لماده بيولوجيا او هيك شيء كونه مجالي. فبيقولوا له والله ليك انت يا تشارلز غالي ودير ما انه مانك دير يعني، بس يعني معلوماتك بدها شويه تحديث، وبيحطوه شوي بالصوره وبتصيبه صدمه معرفيه هائله، وبيستنتج بانه لازم يروح على كليه البيولوجيا كتلميذ ليتعلم 1000 شغله بمجاله اجت من بعده، ويمكن يلي راح يعلمه يكون بروفيسور عادي انا وياك بعمرنا ما راح نسمع باسمه، وغالبا يقول له بروفيسوره والله يا تشارلز كان في شخص اسمه مندل على ايامك عمل شغل مهم وقتها بالوراثه، يا ريتك عرفت تستخدمه وتزوجه مع شغلك يمكن لسه كنت حسنت نظريتك اكثر. وبقى قاعد يحكي له عن الدي ان اي وبيولوجيا جزيئيه، والعلماء من بعدك يا داروين اكتشفوا كثير اشياء لازم تتعلمها، واليوم في شيء اسمه نيو داروينزم رقعنا فيه شوي من اخطاء ونواقص نظريتك الرائعه وعم نحسنها دايما. فلسه قدامك الطريق طويله لحتى تلحق وتعمل كاتشنج اب مع التقدم العلمي اللي صار بهال 150 سنه. بس منورنا بالجامعه والله. منجيب لك شاي قبل ما نبدا نعطيك اول محاضره؟ خلص اول سيناريو. ثاني سيناريو، تخيل معي بانه اجى شخص مقدس دينيا لعند جماعته، من اي دين بيختار لك ما مهم، واقتنعوا بانه هو فعلا النبي او الرسول يلي بيامنوا فيه وبيقدسوه. اول شيء ما راح يسالوه اصلا كيف قام بعد الموت، لانه غالبا سلفا بيامنوا برجعته وناطرينه، غير انه الاعجاز بنظرهم لا يحتاج تفسير ولا يمكن تفسيره بالتعريف والا لما كان اعجاز. ثاني شيء، هل رح يقولوا له تعال شوف الرهبان او المشايخ او القساوسه او الحاخامات قديش حسنوا الدين من بعدك وصححوا الاخطاء بافكارك، والله رح تنبهر بقديش تقدم الدين بعدك باخر كم قرن، واذا بتقعد كم سنه معنا من درسك ومن علمك هالتطورات لتلحق وتصير على سويتنا المعرفيه؟ طبعا لا، لانه الفكر الديني التقليدي طبعا يؤمن بسلطه معرفيه infallible، يعني بمصدر معصوم، وبيطلقوا هالصفه على اي مرجعيه بيقدسوها، او على الاقل حالات خاصه عند هالمرجعيه، مثل ما اعطينا مثال الاكس كاثيدرا او الوحي، او مثل ما بيقولوا لك تبعون النيو ايج. انت لما بتكون حاضر باللحظه كليا فطاقه الكون بتعبر من خلالك ليطلع بكل عفويه قرارك وسلوكك بيرفكت. فأي مقارنة من هذا النوع ما إلها أي أساس إطلاقاً. كل ما تسمع حدا عم يحاول يشبه بأي شكل بين الشخصيات العلمية المعروفة أو غير المعروفة مع الشخصيات المقدسة على أساس ديني أو روحاني أو سياسي إلى آخره، اتذكر هالسيناريوهين اللي حكينا عنهم. لاحظ إنه بالسيناريوهين نحن ما بس ركزنا على أهمية قابلية الخطأ أمام المعصومية، بل بلشنا نلمح لخاصية أساسية بالعلم هي اكتشاف الأخطاء. ما دام الخطأ وارد، كيف بتعمل نظام بحيث يسمح باكتشاف الأخطاء وتصحيحها وبالتالي بالتقدم المعرفي المستمر؟ بتنصب آلية انتقاد، تمسك نظام التشغيل تبع المجتمع وبتنزل عليه ابليكيشن اسمها Tradition of Criticism. بالمجتمع العلمي بتنزل انت ورقة بحثية تعمل فيها ادعاء يا لطيف اكتشفت رياضيا بانه ممكن باستخدام المعادلات المتفق عليها اليوم تدعي بانه سرعة الضوء ما سرعة حدية. وصلت لعند الريفيورز المجهولين بالنسبة لك طبعا، وفرضا رضوا عنها وعطوها الاوكي لتنشر باحدى اهم المجلات العلمية. تاني يوم، حرفيا تاني يوم، في عندك آلاف الفيزيائيين يلي عم يدوروا على خطأك بالرياضيات اللي اشتغلتها، وغالبا رح يلاقوا الغلط وتفقس عليك فرحتك. بس إذا ما لاقوا ومرت الأيام وسنين وصمدت ادعاءاتك أمام النقد، فمبروك عليك نوبل. وفيك تتخيل كمية المسائل والمشاكل الجديدة اللي رح تكون فتحت علينا من وراء اكتشافك الرائع، واللي لازم بقى يدوروا لها الفيزيائيين على حلول، وحلولهم رح تقود لمشاكل جديدة وهكذا إلى ما لا نهاية. على هالأساس العلم بحد ذاته لا يمكن أنه يشكل سلطة، كونه بتركيبته قائم على اللامعصومية وعلى افتراض إمكانية وجود الأخطاء والمشاكل دائما وتطبيق آليات اكتشافها وتصحيحها. الثورة العلمية حطمت السلطة القديمة لكن لن تسعى لخلق سلطة معرفية جديدة، بل وضعت تقاليد النقد يلي هي سر الانطلاق والاستمرارية يلي عم يحقق العلم بخلق المعرفة من وقتها لهلأ.
تنصيب ابلكيشن التي او سي لتراديشن اوف كريتيسيزم على المجتمع بشكل عام له اثار واسعه ثانيه كثير مثيره للاهتمام. النظام السياسي يلي بيكون فيه اليات تصحيح اخطاء، يعني ديمقراطي كش برا وبعيد، انت كمواطن وجزء من شعب فيه بتكون عمليا عم تجرب كل الوقت افكار جديده وتنتقد الافكار الموجوده وتجرب غيرها عن طريق التصويت لاحزاب مختلفه، وعن طريق حريه التعبير والفن بكل انواعه والصحافه اللي بتنتقد وكل هالاشياء. طبعا هالعمليه قد تبدو بطيئه احيانا بعمر شخص واحد، لكنها واضحه على مدى اجيال. اما في نظام يؤمن بسلطه مطلقه معرفيه او اخلاقيه او اي شيء ثاني، فخلص صار في authority، بالتالي معصوميه، وبالتالي ما في مجال لترسيخ اليات نقد. بالتالي المجتمع يعاني من الركود مهما تعاقبت الاجيال. لذلك قال الفيلسوف كارل بوبر: The doctrine that truth is manifest is the root of all tyranny. أصل كل استبداد هو العقيدة القائلة بأنه الحقيقة متجلية واضحة، لأنه إذا متجلية واضحة بالنسبة إلي معناها أنا معصوم، وهالشي بتلاقيه بكل مجال، الديني، المعرفي، السياسي أو الاقتصادي. يا أما بتكون شبه واقف محلك لأنه في جهات تعتبر معصومة وما عندها أخطاء أصلا، ومن يدعي غير ذلك هو يقف بوجه الحقيقة، أو تؤمن أنه الخطأ دائما وارد وعم تكتشف المشاكل كل الوقت عن طريق آليات النقد وتلاقي لها حلول. وهالحلول الجديدة رح يكون فيها مشاكل جديدة وتنتقد بدورها وتؤدي لحلول جديدة، وهكذا التقدم مستمر إلى ما لا نهاية. هيك تتطور المجتمعات أخلاقيا ومعرفيا. الباحث عن يقين ما بيرضي يسمع كلامنا اليوم، ما بيريحوا بأنه فكرة المعصومية مغالطة وتناقض ذاتها، وبالتالي بحثوا عن اليقين أو سلطة تريحوا بإجابات نهائية ما رح يوصلوا لمحل. بس أنا بتساءل إذا عدم الرضا الناجم عن هيك اعتراف سببه إنه نحن كبشر هيك بشكل عام، ولا لأنه نحن ربينا على ادعاءات يقينية تدعي صحة مطلقة وسلطة معرفية أخلاقية وما إلى هنالك. برأي العالم ديفيد دويتش اللي كلامنا بهالحلقة اليوم كان تناول لجزء من أفكاره، إنه لما الطفل بيسأل أهله أو مدرسيه ليش عم تطلبوا مني أعمل هيك؟ ليش لازم أعمل كذا؟ من السيء جدا نقدم له الجواب الشهير because I said so، لأنه أنا قلت هيك، يلي عم يرسخ تماما إنه الأفكار تستمد أهميتها من السلطة ومن المصدر تبعها. هلا ما بعرف إذا في حالات استثنائية أو خطرة أو مستعجلة ويضطروا الأهل يستخدموا هيك جملة، بس الأكيد بأنه الحالة العامة بتضل إنه هالطفل بلحظة ما بين عمر السنتين 3 لل10 15 سنة رح يكتشف بأنه هالشخص الأكبر منه يلي ادعى سلطة معرفية أو أخلاقية أو من أي نوع ما إنه معصوم، ورح يحسوا بأنه كذب عليه وخان ثقته واستخباه فوقه كمان. الأطفال حسب أعمارهم عندهم مقدراتهم يلي واجب المربي ما يستخف فيها ويتعامل معها حسب مرحلتها، بحيث ينمي عندهم الفضول والحس النقدي المنطقي العقلاني، بدل ما يقول because I said so، وينمي حس التبعية والقطيعية وحفظ البصم بدون الفهم وصورة سلطة واهمة. المصطلحات المستخدمة بجملة مثل هالبنت بتسمع الكلمة غير مفيدة ولا مهمة. الميول لسماع الكلمة أو رفضها ما أنهم عامل أصلا، المهم هو فهم الكلمة والفكرة اللي وراها وطريقة التعامل معها. اللي ما بيعرف أسلوب تربوي غير أنه يخليهم يسمعوا الكلمة يتبنى كلب أحسن ما يخلف. الكلب بيروح بيجيب الطابق وهو مبسوط بلا ما يسأل ليش، أو أنه يتبنى قطة ويفرجينا شطارته. طبعا لما بنقول العلم ليس سلطة لا يعني بأنه قيمة ادعاءاتي في حال نشرتها بمجلة برجك اليوم تعادل قيمة ادعاءاتي بمجلة علمية، ما لأنه وحدة منهم فقط بتشكل سلطة معرفية أبدا، بل لأنه الآلية اللي بتمر فيها ادعاءاتي لحتى تنشر بمجلة علمية محترمة هي آلية نقد وبحث عن أخطاء. ولو حدا غيري قدم نفس الادعاءات أو مراجعين آخرين راجعوها أو تم النشر تحت اسم مجلة أخرى، لازم النتيجة تكون نفسها. أما شو أحدث اكتشاف بعلم الأبراج؟ شو آخر نظرية طلعت خاطئة فيه وتم تعديلها؟ على أي أساس فيني انتقد ادعاءات حدا بهالمجلة؟ لذلك رغم أنه ولا وحدة منهم معصومة من الأخطاء، في آلية أفضل من غيرها بكتير بتقصيها وتصحيحها. فلهيك بحياة فرد واحد على أسس براغماتية عملية رح يعتمد على مؤشرات معينة وشورت كاتس وطرق مختصرة ليحط ثقته بمجلة علمية أكثر من غيرها، بدون ما يقضي حياته عم يكرر كل بحث يسمع عنه. لكن العلم كمنظومة بحد ذاته طبعا ما بيعترف بسلطة. مثل ما صار واضح عندك، الأهمية لا تكمن بمصدر الادعاء بل بطريقة الوصول لإله. هل الفاليبلزم هي فلسفة تدعو للتشاؤم أو للإحباط كونها عم تقر بوجود الأخطاء بشكل دائم؟ إطلاقا، بل بأحد معاني الكلمة هي تفاؤلية جدا، لأنه اكتشاف الخطأ معناه بناء معرفة جديدة، والالتزام بتقاليد النقد لاكتشاف وتصحيح الأخطاء معناه تقدم لا ينتهي. وهذا برأيي منظور بيجمع بشكل رائع بين الواقعية والتفاؤل، وفينا نعبر عنه ونلخص محتوى حلقتنا اليوم بالشعار التالي: لا مفر من المشاكل، لكن المشاكل قابلة للحل. Problems are inevitable, problems are solvable.
وانا اعلن من موقع الريبلز المعصوم هاد بانك رح تعمل لايك للحلقه وتنشرها مع اصدقائك، لانه هالشي بيساهم بانتشار القناه ومسمح لك تناقش محتواها بالتعليقات رغم معصوميتي المطلقه. بتمنى يكون الفيديو عجبك وقدم لك وجبه ذهنيه هنيه. شكرا كثير لوقتك ومتابعتك، والشكر الاكبر كالعاده لداعمي ريبلز على باتريون. اذا بتتمنى الاستمرار لهي القناه اضغط على المربع بنص الشاشه لتزور حساب ريبلز على باتريون لتدعم بالمبلغ اللي بيناسبك، ومشكور سلفا لاهتمامك. فعل جرس التنبيهات بعد ما تشترك بالقناه لحتى اشوفك بالحلقه الجايه. سلام.